We are still waiting، باقي كنتسناو الخوت، مازال ما طلعتش الطياره. هادي ساعتين ونص هادي. نقلع دابا. 上飞机，请您在航班结束前刷完。 ياسين، فيق فيق فيق. بحال الساعة. يلا صاحبي، على الصباح هادي، يلا خصنا نفطر. فيق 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 اصاحبي. صباح الخير الخوت، نتمنى كاملين بخير. انتم كتشوفوا مع التيمه ديال ال vlog هذا، راه فقنا وصبحنا الحمد لله. رفيقنا الاخ ديالنا الكريم. دابا ان شاء الله غنمشيو غنغسلو السنين ديالنا اول حاجه، وغنتجهو ان شاء الله للفطور. دابا هادي 7:25. ما كنت جبتي على قلتي 10، قلتي 10. 10. الله الساعة بعد اخويا، شوف نغسلو سنياتنا ياك، ونتجهو ان شاء الله باش نقصر. Got this feeling. I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up. I don't wanna wake up. Don't wanna wake up without you, baby. Without. I wouldn't know what to. Baby, without you, I wouldn't know what to. Oh, you know, oh, you know, oh, you know. دابا ان شاء الله راه سبحانه وهذاك خير وعلى خير. واخا حنا صراحة 5 السوايع mais كافيه، mais كافيه والله كافيه. خصنا نبروفيتيو في النهار ديالنا، نشوفوا الاجواء كيفاش دايرة. غنوريكم مع ال view اخوتي، نوريكم ال view كيفاش داير لا برا. عندنا واحد petite piscine تما، دابا نضربو فيه واحد العويمه ان شاء الله. واحد الجو ال view في برا كيفاش داير. ها هو ال view الخوت هذا برا. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can. نجي ان شاء الله باش ناخذ الموتور نفريوه، باش بينا نمشيو نشوفوا فين غنباتو هاد الايام الجاية، حيت هاد الوقت شديناها يومين و vraiment غالي وما يستاهلش الثمن. جا في واحد البلاصة اللي اصلا بعيدة على Patong Beach. حنا Patong Beach بغينا نمشيو لها بعيدة ب 14 كيلومتر، so كل نهار خصنا نكريو moteur. Donc قررنا انا نكريو دابا موتور، نمشيو نقلبوا في ديك البلاصة على شي حاجة رخيصة. وجينا عند هاد السيد ان شاء الله، ها هو اللي غادي يكري لنا الموتور، راه كيصبر في هادو. فهذا ان شاء الله كرينا الموتور دار مع الثمن تقريبا 294 باط ليا تقريبا، لا ربي شحال؟ 250 باط ليا تقريبا 74 درهم. فغنتوكلوا على الله وغنكريو ان شاء الله. وبالنسبة قال لك واش عندك international license، يعني واش عندك رخصه ديال ال international؟ قلنا له اودي ما عندناش. قال لك راه تحتي في البوليس راه غتخلص 1000 باط ليا تقريبا 300 درهم. فحنا ان شاء الله ما نطيحش في هذا المشكل، غنحاولوا نتجنبوه. أوه، خلي على ربي. هاني ماشي مشكل ان شاء الله. المهم ضروري خصنا موتور اخر حيت vraiment بعيد هنا، وال transport بدا تنقل غايدي داكشي اللي فلوس بزاف. لا ما تكري موتور وتوكل على الله. فان شاء الله غناخذوه ونتوكلوا على الله ان شاء الله. ها هو ان شاء الله كيعمل معنا ال contrat، غناخذ ان شاء الله هذا الموتور باش نديبلاصا ونشاركو معكم الاجواء. تطلب من اتشيك. هو الخوت ان شاء الله غنشدوه ال passeport ديالي عزيز عليه يعملنا les informations. والخوت حنا شدينا موتور امين ان شاء الله، نتوكلوا على الله ونشوفوا الوجهة ديالنا باش نقلبوا على الكري. ضروري الخوت، ضروري خصنا نكريو ان شاء الله. يلا. I'm looking in your eyes, wish you could see the things I see. I don't wanna wake up without you, baby, without. I wouldn't know what to do. Oh, you know, oh, you know, oh, you know. I wouldn't know what to. Oh, you know, oh, you know, oh, you know. Baby, without. فاليوم خرجنا للشارع المعروف Patong Beach، يعني ها هو غندخلو نكتشفوا شنو كاين تما ان شاء الله، وغنشارك معكم كلشي de A à Z. انا مع امين اليوم جينا، qualité بعدا كي جاتني مزيانه. اخيرا جينا لتايلاند، الدولة اللي كنا كنحلموا عليها نجي لها شحال هادي. واخوتي الا كلشي بيد الله، غير تقات كون على خير ان شاء الله. خدم على راسك، اجي نشكل هنا. المهم راه كاينين هاد الكويسيات ناضيين، انا نشارك معكم. التويسيه صراحة زوينة، عندهم هاد اللعيبات زوينين handmade، هادو كاملين الخوت handmade. واه صراحة هادشي décoration زوين بالرجل. هما ديال ال surf. يلا ايه يلا 1000 يلا. ناضي. حلو فيها One Piece. ها بوشيطه ناضيه، والله الا بوشيطه ناضيه بالله. صراحة نسول نشوفوا شحال الثمن ديالها، نسول نشوف. والله الا عجبتني، واعرة واعرة صراحه، واعرة والله الا واعرة بالله، اقسم بالله souvenir. الشارع ديال بصح. واعرة. غير هادو ديال البحر اخوتي ديال بصح، خدوهم داروهم هنا. واه how much is this؟ 390. Where's your 300. يا 100 درهم. غالية شوية ولكن souvenir صراحة نقدروا نرجعوا ناخذوها، نقدروا نرجعوا ناخذوها الخوت، والله تستاهل واعرة. ها هما طبيصلات ناضيين، حتى زوين ديال البحر. بلان بلان بلان. غادي نكملوا الخوت نشوفوا الاجواء هنا كيفاش دايرة حتى. راه نزيدو ندورو شوية هنا بما يتحل داك السوق ندخلو ليه، من اشهر الاسواق هنا في تايلاند، هذا من اشهر الاسواق في تايلاند. جانكسيلون، سميت جانكسيلون. غنعودو نشوفو الاجواء كيفاش غتكون تحت. كما قلت لكم الخوت هذه اول تجربه ليا في vlogger، بادي ان شاء الله توكلت على الله. قلت غنبدا، قلت شحال هذه غنبدا غنبدا غنبدا، ومتى غتبدا؟ ما بديتش دابا، امتى l'occasion، امتى غتجيك l'occasion؟ ما بديتش من دابا، كنت تقول غتبدا غدا غتبدا غدا، وما عمرك بديتي. so اي واحد باغي يدير شي حاجة الخوت غير صدم صدم اصاحبي، دخل عليها هانيه، غير دخل وتوكل على الله. في الاخير راه ما كاين والو، ما يعطيك والو اصاحبي، غدوي غتقاد وغتلوح peace and love. عندك شي حلم خدم عليها صاحبي، عندك اي حاجة خدم عليها، راه الدنيا قصيرة صاحبي، والله الا قصيرة. امين اطيم بغيتي لي شي حاجة؟ امين بغيتي لي شي حاجة l'ATM؟ ماما الخوت هي l'ATM ديالهم. نتسناو الاخ الكريم ديالنا امين يتيري. المهم الخوت راه اللي بغى يتيري فلوس هنا في l'ATM راه كيقطعوا 60 درهم، 60 درهم مغربية هي اللي كيقطعوا، 60 درهم ديال les fees ديالهم زعما كيقطعوا. جانا الخوت هذا جا ناضي ولا ما ناضي؟ جا ناضي. ها هو هذا الخوت جا ناضي صراحة عجبني، باقي ناخذ هذا. المهم بالنسبة للثمن، الثمن تقريبا 199 باط، 200 باط، قول كاع 200، اللي هي تقريبا 150 درهم، 150 درهم الخوت. ها هو ديباردو زوين ناضي very good. الحطه ديال امين اخوت، وري وري ها صويريت ديباردو صراحة زوين والله الا ناضي بالله. فين ما مشيت لشي بلاد كيعجبني هاد les souvenirs اللي كيكون handmade، شي حاجة بحال هكا كتكون handmade كتعطي واحد ما عرفت واحد اللمسة زوينة صراحة، بلا والله الا زوين. ها هما الخوت هادو المهم souvenir. سيدنا تحل بها كوكا، تحل بها كوكا. الفيل الفيل معروف عندهم في تايلاند، الفيل هو الرمز، هو زعما شي حاجة اللي معروفة عندهم هنا في تايلاند، فيل هذا معروف صراحة زوين هادي souvenir والله. ياسين لحظة احنا الخوت خرجنا من store، المهم شوبينا شي لعيبات، هاد التيشيرت راه كيما هاد الديباردو كيما وريت لكم. الخوت بغيت نقول لكم واحد ال plan طرا لينا قبيلة، كنا جايين في هاد الطريق هاد الطواله مع كيما شدينا الموتور، كيما شفت معنا في الفيديو شدينا الموتور ما خلصنا فيه والو، شدينا زعما 250 باط 174 درهم النهار، ولكن قال لنا شدوكم البوليس حيت ما عندناش ال permis international، قال لنا شدوكم البوليس راه تخلصوا 1000 باط 300 درهم ديال ال procès. واخوت هما البوليس فين كاينين، ضربت على ديال امهم مع القن، ضربت عليهم صافي وحنا ندوروا لهم لا الدورة داكشي ديال المغرب جاو لا ريب لا ريب، قول لهم امين كي درنا لهم سالا مشى كان هنا ومشى. عاود كتسمعوني مزيان ولا كاين الصداع؟ mais هو الموتور فين بلاصين هاد القن. المهم الاخوان، قبيلة الصوت ما كانش مسموع. قلنا لكم اليوم جينا مع شي اصدقاء تلاقينا معاهم. ها واحد هنا صديق، ها واحد اخر سميتو سفيان. تلاقينا معاهم اليوم. ان شاء الله غنمشيو واحد الوجهة اللي هي Freedom Beach. غنمشيو تما نصوروا معكم الاجواء كيفاش دايرة ان شاء الله، وكاع البلانات تما نشاركوها معكم. الدري déjà تلاقينا déjà من 2015 هو في تايلاند، يعني donc عارف les places هنا، عارف البلان هنا كثر. غنمشيو معاه نديسكوفريو معاه البلاصة الجديدة ان شاء الله اللي هي Phantom Beach، ونصور معكم الاجواء ان شاء الله. كبير. دابا مشكلة مع البوليس، واحد الحاجة اكتشفتها الخوت، هي ان فيما يبان لك البوليس غير حاول تبين لهم بلي انك من ال locals، يعني من اللي شحال وانت هنا. قول لهم สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ كذا، ديك التباده ديالهم، فهمتي؟ قول لهم دوم باش يخليوك دوز. قول لهم big family، big สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ودوز، فهمتي؟ الا بقيتي مخلوع وبقيتي هكا غيشدك وغتخلص procès 300 باط اللي هي، لا، 300 باط اللي هي تقريبا شحال؟ لا، 1000 باط ربي اللي هي 300 درهم. donc انت حاول éviter هادشي كامل باش ان شاء الله ما يشدوكش ان شاء الله. oui، هادشي اللي بنقول لكم. شد معاك هاد ال guidon الاخر، سير سير تصور الاخر. نعم. احنا الخوت ان شاء الله نتحركوا Freedom Beach، غنشاركوا معكم الاجواء كيفاش غتكون تما ان شاء الله. حنا مع الاخ سفيان تلاقينا معنا، شرف لينا ان تلاقينا معاه، ورانا بلايص زوينين. ايوا ان شاء الله نوصل تما غنشارك معكم الدعوة كيفاش دايرة، خليكم معايا. والخوت احنا غاديين دابا ل Patong Beach، يعني نازلين في الهبطه، غنبقى نوصلوا نشاركوا معكم الاجواء ان شاء الله. الجو مريقل هنا الدراري، واعر، بلاصة واعرة صراحه، تستاهل ال visite. اي واحد جاي لهنا ما ينساش هاد البلاصة يجي لها. حنا غنكتشفوا البحر وغنوريكم ان شاء الله. mais اللي جاي بالسبرديله ديالو ترى نص نيطيله شوية العذاب، شدها في راسك وصافي. سير سير امين. In the beginning, it was like we were good to each other, yes, we were. And in a room full of people, we lost our sight. Oops. We're only us and no others, only us. سير اخي. But as we dove in deep, the water turned cold. Oui. Yeah, we have different dreams, so we can never grow. استقبلي بعدك. Yeah, as we dove in deep, the water turned cold. 'Cause we have different dreams, so we can never grow old. كاين صديقي، الله يهدي زربت بالله. خوت، هاد الهبطه كاملة وهاد الشيء يستحق العناء، اقسم بالله. ضربوا لي على الديكور، اللهم بارك، والله الا تستاهل بالله. هاي. You happy always. Love Thailand, so always happy. غير واو، مع هذا الجو واعر، تستاهل تستاهل اكثر من واعر. شنو نحيدو عليها الحوايج نضربوها؟ راه ما يمكنش، ما نزيدش نتسنى، والله ما نزيد نتسنى بالله، ما غاديش نزيد نتسنى. نمشي نعوم اخويا، نمشي نطيح في الماء. راكم معطلين اصاحبي، ديما معطلين. يلا يلا. Strangers again. It's sad to know, it's sad to know, it's sad to know that we'll become strangers again, strangers again, strangers again. A part of me's living a lie. I want you like the first time when we began. But as we اختي شدينا يعني bon coucher de soleil الخوت اللي واعرة بزاف صراحه، ثاني واعرة بزاف صراحه. غنطلعوا عليها نشدوها اكثر، دوك الخوت كاينين تما، غنطلعوا تما نشدو شي حاجة تكون ناضيه ان شاء الله. المهم بقينا تحت شديناها باقي صراحة اللي واعرة بزاف. كانت اي واحد جا لهاد Freedom Beach، راه الا جا تايلاند ديال visiter تايلاند يجي Freedom Beach، واعرة بالروجو. حنا نشارك معكم ال coucher de soleil. The water turned cold.